السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوفوا الحال كي راه شباب اليوم. اليوم الاثنين، c'est un jour férié عندنا. Voilà، راني رايحة لل parc، داية معايا فطوري. Bon، فطوري حاجة خفيفة، une salade، فاهمين تاع هذا الوقت. Voilà، je vais passer l'après-midi في ال parc هذا. شوف هذه الدخلة تاعو، راهي غادي كنا الدخلة هيا، وهذه كاع الطريق، هذه l'avenue كاملة نمشيها حتى كي غادي كينيا الطرف، كاع في الطرف. هيا قعدوا معايا. هيا داير لهم الاخر تاع اللي يبغي يلعب التنس، ها وين هي هنايا. شوفوا فاني دايرين skate park، واش راك تسموه هذاك، كما تشوفوا هنايا اللي يلعب ال vélo يلعب، اللي يلعب البالون يلعب. Voilà، شوفوا هذاك ال roller ولا كيعيطوا لهم patinette. Y a de tout. شوفوا هنايا هذا المهدي يلعب السعفة اللي دايرين فيها الفطور تاعنا. شوفوا في غير الزجور، شوف هنايا، شوفوا la pelouse راهي مليحة وراهي خضرا دروك، parce que رانا اسمها في الربيع، دوك من بعد كي يدخل عليها الصيف ما تبقاش هكا خضرا، تيبس شوية. نروح نقبض بلاصة غادي كاينه في تحت الشجرة. شوف الناس partout، كاين غادي كاينه طوابل وكراسه، اللي بغى ياكل في طوابل وكراسه سنتش نقربهم لكم. شوفوا هنايا طوابل وكراسه، déjà راهم داوهم الناس، راهم déjà يفطروا. لكن انايا نقعد هنا راه قاعد المهدي. Voilà، هذيك هي باك تشوفوا، قعدوا معايا. جبت هذا. Ah oui, grand. هذا دايما نديه معايا، شوفوا شحال كبير. الناس راهم حدي فين داروا. Là ça va. Oui ça va، انا نبغي شوية l'ombre، شوية l'ombre، شوية سمش. Voilà، هذه هي الاخرى اللي فت باش نجيب un poulet rôti، دجاجه محمرة. كي jour اليوم férié plutôt، كيسموه ال boucher نصيبهم بالله. تما جبت غير بطاطا دوك شنو نوريكم. Voilà، هذا تاع فيه الاخر les assiettes، هذه les assiettes. وهاشا جبت salade، بيض، بطاطا، زروديه، بصل. وكنت تاكله على الدجاج، c'est pas grave، هذه بزاف فيها البركة. C'est grave. Tu veux que j'aille t'acheter Non non mais c'est bon. Y a pas boucher. ها الخبز، جبنا الخبز معنا، هذا الماء. Tiens, il y a une cuillère là si tu veux servir. وهذه جبنا banane. هذا ها من هذا هنا اذا كنا. Je vais servir avec ça. Il faut que je C'est bon, mélange. c'est bon. Ah, là, بزاف. Fais les trucs bien maintenant. Attends, c'est bon. Allez, fais les trucs bien, s'il te plaît. هيا ذاك كنت نفطروا ومن بعد ان شاء الله نعاود نرجع لكم. Voilà، كان فطرنا الحمد لله. وك نروحوا لجهة اخرى، جهة زوجه تاع ال parc. دوك تشوفوها لهنايا دايرين فيها فاني كان les jeux pour les enfants. Voilà، هنايا شوف الزجور، الظل علامة. هذا ال parc مش بعيد عليا، جايبين نسكن انايا. Voilà، شوف شحال شباب، شوفوا هنا الظل جاي في Conflans-Sainte-Honorine في les Yvelines 78. الناس اللي يسكنوا هنا يعرفوا. شوفوا هنايا هادو les jeux pour les enfants غادي. خضار partout. شوفوا من الفات، شوفوا الناس كاع قاعدين جمايع جمايع، اللي قاعد في الطابلة ياكل، اللي في الأرض. حاجة هايلة. هنايا des bancs يعني الناس اللي بغاو يقعدوا. ودرك تشوفوا نديكم مورا هذاك السور، سنوريكم هذاك السور تشوفوا فيه موراه جاي la Seine. La Seine كيما شغل كيف نقولوا حنايا fleuve، شغل واد. دوك تشوفوا كنوصل ليه. هذاك السور اللي قلت لكم، شوف هذه la Seine يسموها. شوف شحال شباب. شوفوا هنايا هذه الشجرة كشابة ما شاء الله. شوف شابة ميديا. La Seine, la Seine. هاي la Seine، هذه هنا la Seine. شوفوا هاي، شوف هذه كاع la Seine منا. شوف جاوا كيف شابة. هذا ال parc منا راكم تشوفوا فيه. شوفوا من هادي، شوف سالة هذه La Défense. كتشوفوا الباطيمات هذوك الطوال اللي شوية بعيدة. هذه la Seine اللي جاية في Conflans-Sainte-Honorine وين نسكن انايا. هذا يسموه le musée تاع la Batellerie تاع Conflans. هنا هنايا شوفوا حاشاكم نوريكم راني نشوف راني في الحشيش. شوفوا هنايا فين المنظر كي شباب. شوفوا علامة. شوفوا انا نقرب لكم. شوفوا هذا هنايا الخرجة تاعو، الدخلة من غاد كما وريتكم داك التلاغ. هذا انا خارجين، فاني الناس اللي سكنوا الجالي من هذه فاني يقدروا يدخلوا منا. نحنا رانا خارجين منا. قلت لكم هذا راه le musée de la Batellerie. هاي هاي مكتوبة déjà musée de la Batellerie. Voilà les péniches, ça veut dire la batellerie, pardon. Voilà, ça veut dire les péniches. Les péniches هذاك الشوك هذا بحال تاع ال bateau، شي bateau اللي يمشي ديك la Seine. شوف هذا هو. Voilà هذه هي. دروك انا راني خارجه، اش نقول لكم، سيناريو في فيديو اخر ان شاء الله. هذه هي، درت لكم زيارة خفيفة معايا، خفيفة وظريفه. ونقول لكم الى فيديو اخر، لكم سلام.